خلاص بس شوية نغليهم يعني كذا شوية ويصير. عشان كذا أحط شوية. هاي أول واحدة دخلنا، أهلا بك. هلا. أهلين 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 وسهلين. هاي. هاي. Hello. Hi. Hello. Can you say ماما؟ وعليكم السلام. وعليكم السلام، أهلا من جديد بكم. أنتوا الحلوين. وعليكم السلام. وعليكم السلام. إذا دخلوا هنا يشتغلوا. إذا دخلوا 100 معانا لكم مفاجأة لما يدخلون 100 متابع. صح، الحين في الستينات. الحين في ال65. أهلا. قمرات اسم الله، أنتوا القمر. الحمد لله. وعليكم السلام. تقول أحبك زكية. I love you. سحبي. سحبي. أوه لا. أنا ما أقدر. حبيت المفاجأة بعد غياب. 73. بينت مفاجأتي. هذه هي المفاجأة. لا. حماس. هي مفاجأة ترى. مفاجأة صغيرة وتافهة. ولا شيء. لا تدخلون أحد عشان ما يعلق. أدري ما راح أدخل حد. أخيرا ظهور شهد. هاي. هاي. شهد تقول أحبك أزل. أحبك أزل. أزل مدري أزل. نبي لا. نولا قاعدة تلعب. بس أنا صبر جزز لك وردة لو قلب له بسوي حالات. شنو؟ منو؟ ها ها ها. حفظ البث، أبشروا. وين نلاقي حفل العيدابي؟ اكتبي حفل العيدابي. سويناه وخلصناه. معانا لكم مفاجأة ثانية، شوفوا. 6 7. قولي هاي. هاي. هذه بنت أختنا كانت تلعب. تدري. يدرون. نولا. لا. لا لا بس الكلام. آي آي. أحبك جنى العتيبي. قولي أحبك. اسحبي له شعر. ما قال لي. ما شفته والله. وزو شهد قولوا. ما تدخل معانا بس كمان. بس أنا ما أنا الأولى لازم. بس كذا. خليك عادي. لا أحبك. يلا زوز دخلوا 100. يلا ها. واحد. 1 2 3. لا نكسر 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 نكسر، ما له دخل. هو 101. يلا 1 2 3. صبر. يلا. يلا عيدي. صبر جالس لك وردة لو قلب له. بس حرس بس ترى. والكوكب اليوم يشعله. وجهك يا حب برشا إلى اشتقت له. كنت ماتا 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 من غير ماتا. ماتا كنت ماتا كنت ماتا من غير ماتا ماتا. ايش رايكم ايت مايك احسن؟ تعال. صح ميت مايكي ميت. نقطع الماء. لا شهد شهد شهد. سلي عليه. شهد. آجا كيرا. مازتلا مازتلا ناني كينو نانو تلا مازتلا مازتلا ناني كينو نانو تلا مازتلا كينو نانو تلا. كيتا. كنت موت موت موت. I love you بنات. Okay. العالي. كنت موت موت موت. خليني مين بس؟ كل شوية يتحرك. شهد قولي أحبك شهد. سلام. ما بيني عليك. فين مايكي؟ أحبك شيخة من الكويت. أول شوف ماركت. لا قربته أصلا. ليش؟ ليش؟ اسمها ميرا مو ميرا. شهد قولي أحبك. مي؟ دلعة. ذهبة ها؟ أحبك ذهبة. أحبك آلاء. مش تدخلين ولا لا؟ أحبك رانيا. خلاص روحي. إن شاء الله بنسوي فلوقات على اليوتيوب. إلا حقي. أحبك إيمان. كيف حقت لمار؟ لمار كذا. كذا كذا. تبغي تطلعي ولا لا؟ لا. نحبك لمار. جوز قولي أحبك ذهبة. أحبك ذهبة. قولي أحبك سارة. أحبك سارة. قولي أحبك جواهر من الإمارات. أحبك جواهر من الإمارات. أحبك أسماء. في النص. أهلا شباب، وحشتينا مرة كثير. من المكيف. زوزو لا تعصبوا. رجعي ورا. رجعي هذا ورا. ما رجعي ورا. لا ما خلاص. أحبك نورة. أحبك جودي من ال واو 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 واو. حقي. كملت معكم 4 سنوات. شكرا. I love you. You. I love you. I love you. لا لا لا. تم في ناس تجلس. لا لا. صح. لا لا. أحبك ريان. مدري ريان مدري ريان. نحن لا تجي. أحبك فطوم. أحبك إيمان. أحبك دودي من يوبا. ما سمعتوا بنتك؟ شهد حذفتنها. هات شوية، هات. تعالوا لا خلاص الحين تعالي. أنا كنت هنا في الوسط تحت. ميرا لا تغطي علي. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إيش حلوكم؟ طيبين؟ ها؟ صبر صبر صبر. أحبك شيخة من الكويت. لا صبر صبر. أحبك شيخة من الكويت. أحبك بليس من السودان. أنا مريم من الكويت. أحبك مريم من الكويت. هذا أحبك مريم من الكويت. قولي أحبك مريم. أحبك مريم من الكويت. أحبك مريم من الكويت. نحبكم كلكم. نحب كل العالم. أحبك شوق. وينكم؟ وينك؟ وحشتيني مرة. ما رجعي. أحبك ريماس. زوزو قولي أحبك ريماس. والله أنا أبد. هبل بدو. هات بس يا الله. شنو هذا المقصود؟ يلا يلا نبان كلنا. تعالي ميرا هنا. لا لا تقربي، لا تقربي. جولي. بعدي. ما متأكد. ماما ماما، مين دي؟ شهد. دي مين شهد؟ دي أنا. أقرب. شهد. إيش كان؟ زوزو خلاص سوي بطول. ما في. ديمو ديمو. كيف نقرا يا ماما؟ ديموها ديموها ديموها. دي زوزو، دي زوزو. رجعي ورا آخر شيء. آخر آخر بس آخر آخر آخر. كمان واحد. لا لا اسحبي عشان ما يشتغل. لا. اسحبي يلا فتاة اسحبي. شلون؟ مين ثاني؟ تعال هنا. قدامي قلت لك تعال هنا. قدامي. بعد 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 بعد. يرجع خلي ساتنا. أحبك بيان من جدة. أحبكم كلكم في العالم كلكم، وأنا أحبكم. وأنا ما تحبوني؟ لا، بس هنا. لا. لا، أنا صغيرة. ما بدي. أحبك يا صالح. اعترفي، اعترفي، اعترفي. قومي، يلا قومي. هذا سبب مصيبة. هذا أنا غلطانة كحم خالة. لا، بعدي. كأنك أشوف لغلوغ. قومي، قومي. في تهديد من ورا. قومي. شكرا مرة كتير. قومي يلا. أحبكم أنا كتير. بكرة النجمة وبكرة العسل. تعال، تعالوا نصور سيلفي على أساس يصورونا. لا. سيس. سيل. شيل. ما أبغى يا أخي. والله مصورة كبيرة. ما مشي، مشي لنا، مشي. تعرفون الترند الجديد اللي يطلعون ناس كذا؟ منيرة صفراطة. يلا يلا سوي سوي. أحبك نودي. خلاص. بس. أحبك زكية من السعودية. مين من السعودية؟ ها؟ زكية. أحبك لودي. لودي. أحبك ليلى. مكتوب أحبك. أحبك فردوس. خلاص أحبكم كلكم. أحبك، أحبك. يا كنترا، يا كنترا. حد السلام الوجه. كي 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 كي. خلاص. قول ليلى، قولي أحبك من شوق. أحبك شوق، أحبك شوق. قولي أحبك. يلا دحين أحبك هبة. قولي أحبك يا ماما. الجوري أحبك. قولي كثير. أحبك ليان. بيان، بيان. والله ما أدري، ما أقول أسماء. الحين بوريكم إيش شنطتي. قولي ليلى، قولي يلا. أحبك. نوريكم إيش شنطتي. اللي أعطاني الكتكوتات. أنا معطيني. يلا. فتحناها. شي عشان ما أول شي هذه البكلة، بطاطا، شحن، أوكي، ولعبة موز، والمرايا. وين حق؟ شوف أشكالكم. تبان مامي. ماما بنتك. لا، ما بنتك. إلا بنت بنتك. ولعبة. لا، لا. أبغى ألعب ببيت. وسلايمات فوم أكثر من واحد، أكثر من واحد. في هذا السلايم. خلاص أنا لحالي. لا، أنا. هاي. يلا، أنا هنا. لا، بعد، بعد كلكم، كلكم بعد، أنا لحالي. لا، أنا لحالي. لا. طيب، لا. بس أقول لهم حاجة، بقول لهم حاجة. ما بدي معاكم أنا بس. أحبك سارة. أو أبغى أشوف حاجة. اسمعوا، بنسويكم حاجة، سووا لنا فصلات. ها؟ إيش أسوي معاكم؟ لا. السلام عليكم. موتة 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 بالغيرة موتة موتة كنت كنت. دوز قولي أحبك دانا. I love you دانا. لا، أحبك دانا. أحب كل شيء بس لا لا. زوزو. سلام. زوزو زوزو. ها؟ أيوة. طبعا بنسوي يا جماعة. لميرة. يا بنات، يا أنت مع ميرا. لا، أنا مع ميرا. يا بنات يا بنات يا بنات. لا، ميرا مع حسابي. يعني أنا أقعد لوحدي ليش؟ طيحي. ميرا. طيحي طيحي طيحي. لا، ما اسمه، ميرا مع حسابي، يعني تابعونا، وصلوني 1800. أنا كم؟ 50. 50. ها؟ 6000. لكن لا تزيدون 1000. شوفوا إذا وصلتونا أنا وشهد مليون. إذا وصلتونا أنا وشهد 10000 بنسوي حفلة. ايوه، حتى احنا انا وميرا. إذا وصلتونا مليون بنسوي لكم أحلى حفلة، بندلعكم دلع دلع غير عن الباقي. كل واحدة بنوصل لها هدية جوال 17. جوال 1400. كذابة. كل واحدة نوصل لها جوال 17 Pro Max. قصدها بوسة. لا، قصدي جوال 17 Pro بس. بس بس. ها شفت اليوم زوزو وهي داوم المدرسة حطت ذا اللي هنا تحت العين وداوم بالمدرسة. كذابة. اليوم الأستاذة وقفتني. اليوم أنا صرت أحسن منهم لأن أنا اليوم ليه؟ أستاذة اللغة توقفني. هي قالت لا أسمع ولا صوت اللي تتكلم أوقفها من نهاية الحصة ولا أدري. احنا كان نحفظ حق هذا شعر مدري ما، أمامك حبكة، اصبري، أمامك حبكة النسب هلام وعندك لا يصح لي الكلام، إذا حق يا بلدي الحرام. المهم وهذا أستاذة، الأستاذة هاي ستريكسيلا. صديقتي كان جنب، ضحكني، ما أدري مو قال لي، بس ضحكني مرة ضحكني، وأنا كيف سويت؟ سويت كذا. حمار. أستاذة قال لي كنت أقول أستاذ عطشت. من عيوننا ستة. بس ما تبغى أكذب، لا أنت تقول لي أنت كذابة، اطلعي برا، روحي جيبي لي أقول ورقة لكم من شيء، أقول لكم المرشدة. شيء، أقول لكم شيء، يلا ماما. يا ربي، خاصمني اليوم ثلاث مرات. اليوم باركولي. اليوم سويت مشكلة. في أول حصة لغتي نافس، تعرفون نافس؟ نافس. قولي بس. نافس، ها؟ أول سؤال وثاني سؤال أنا جبته، يعني باركولي. خامس سؤال وسادس سؤال كان كلهم سؤالات إلا رقم 6 و5 و4 و3. واللي عندك ما وصلت. Yes، أنا كنت أنا أول واحدة كتبني في السبورة. كتبن عبد العلي. لا، كتبن أميرة الفصل. شوفوا، ليلى. لساني صار سوداء. ليلى الهنداوي. هي هي الأستاذ، الأستاذ سارة اليوم زي كذا اللون. اليوم صار ما قلت لهم حاجة. طبعا اليوم أنا أحسن منه بس. لساني تغير. كنت موت موت موت. سوسو شكل غريب. لا لا ماما ماما، خليهم ينبسطون معاهم، أنا وزوز نسوي شكل غريب يضحكوا وخلاص. 1 2 3. سويت عملية في إفي. بس. بسوي صورة. اليوم بسوي عملية تجميل عند العيادة عند الدكتورة عايشة. عايشة، شهد جداوي، شو تسوي لي هي العملية في الأنف، بسوي كذا أنفي. يلا يلا، حتفتح. تصير كأنها مدري، يلا شو تسوي لي؟ لا تبين ولا لا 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 لا، شوفوا ماما وريها. لا لا، ممنوع. صوري صوري، ما عندك. Okay، الحين لازم تبغين عملية فم البيت؟ لا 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 لا، شكرا حبيبي. لا لا لا، من البيت. صوري. ايوه. مو ذي الدرجة الدكتورة كذا غبية، سوى لي كذا. أنا سويت عملية تجميل، صار أنفي كذا. تبغين بسة؟ سويت بسة وانت تبسطين معاها. كذبتي. انت تبسطي معاهم. طبعا شهد قاعدة تسوي لي عملية تجميل أنفي، بس على شكل بسة أنا أبغى. 105. 106. ها والله كان 103. 104 دحين صارت. فلت أنا النقطة اللي في أنفي. طبعا أنا أحبكم مرة كثير وأنتم ما تحبوني، صح؟ كفي كذا. طبعا زوزو فصلاتها مو حلوة، قصدي يجنن. تبغى أحط في بطوطة حلوة وكتكوتة. يا أصلا ماما كل يوم تقول لي أذنك نافرة، خليها لصقة. إلا أحبش، مو صاحية اليوم. ما شربت ماتشا عشان كذا مو صاحية. اليوم شرب الريد بول. لا مو اليوم. كملوا. شكرا. رواق إيش؟ رواق، رواق زهور ده نحن. سأقول حاجة، سأقول حاجة. طبعا خلاص تأخرنا، لازم نقفل. وشكرا للي دخلوا. جوي جوي. لا لا لا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. شكرا تركي. شهد، لا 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 لا. جوي جوي. يلا خلاص بنقفل. طبعا يجيني تهديد من ورا الكاميرا وأتقبص أسوي كذا. تمام بنقفل. مع السلامة. مع السلامة، تصبحون على خير. أبي نحفظ البيت. إذا شفتوني كل شوية أصاعق معناته ماما قاعدة تقبص. ثانية ثانية، نقول bye، نقول bye حبتين يا عشان. Bye. لا انت تقفلون ولا تقفلون؟ والله ما حقفله. عسل عسل عسل. بصل بصل بصل. فاكر بأغنية؟ فاكر بأغنية؟ كنت بموت موت موت. لا لا. فين هي؟ لا لا، مو فين هي؟ Wow. مو نغنيها. تصبحون على خير. قولوا قفلوا يلا. لا لا. شيء بس. صح. أبشر. زو. هنا بسرعة شوية. لا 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 لا، لسه. ما جوالي جو يدك، هاتي. لا. بسرعة بسرعة بسرعة. يلا مع السلامة. لا تستعد، أنا دح ما بتعرف. Bye. Bye, I love you.